अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये वजीफ़ा कुरान की तिलावत का है। इसको आप अपने काम को शुरू करने से पहले एक बार ज़रूर सुनें। कुरान की तिलावत को सुनने से आपके कारोबार में बरकत होने लगती है। इंशाअल्लाह आपका बुरा वक्त दूर हो जाएगा। दोस्तों, सुबह दुकान खोलने से पहले, अपने कारोबार को शुरू करने से पहले कुरान की तिलावत ज़रूर सुनें। सुबह को इंशाअल्लाह आप कारोबार को तिलावत के साथ शुरू करेंगे तो आपका कारोबार दिन दुगना रात चौगुना होने लगेगा। आओ आपको कुरान की तिलावत सुनाते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा जअलहु अल्लाहु इल्ला बुश्रा लकुम वलितत्मइन्ना क़ुलूबुकुम बिही वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। लियतअज़्ज़फ़ मिनल्लज़ीना कफ़रू वयक़बितहुम फयन्क़लिबू ख़ाइबीन। लैस लका मिनल अम्रि शै'उन व यतूब अलैहिम व यु'अज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम ज़ालिमून। वलिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्दि यग़फ़िरु लिमन यशाअ व यु'अज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलुर रिबा अज़अफ़न मुज़ाअफ़ा वत्तक़ुल्लाहा लअल्लकुम तुफ़्लिहून। वत्तक़ुन्नार अल्लती उ'इद्दत लिलकाफ़िरीन। वातिउल्लाहा वर्रसूल लअल्लकुम तुरहमून। वसारि'ू इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नातिन अर्दुहा अस्समावातु वल अर्दु उ'इद्दत लिलमुत्तक़ीन। الذين ينفقون بالسراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهينوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جحدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسول فإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا معجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها فسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما بخلوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا
وما بهم النار وبئس مثوى الظالمين. لقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم فتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليهم ولقد عفا عنهم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تسعدون ولا تلغون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمانة وعظا يخشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم وأنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من أمرنا من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتل هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ذروا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم بل الله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولا إن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولا إن متم وقتلتم لا إلى الله تحشرون وبما رحمة من الله لنت لهم بل كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله وما باءه جهنم وبئس المصير. درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة فإن كان من قبل لفي ضلال مبين. أفلما أصابتكم مصيبات قد أصبتم مثليها قلتم وأن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. فما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أم ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم للكفر وبعد أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم بل الله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو تعلمون ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين بلى تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضله وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.